كل سنة وحضرتك طيب يا دكتور. صحة والسلامة مدموزيل منال. حضرتك أنا سؤالي، أنا أصلا مريضة حساسية صدرية ألف سلامة. وبستعمل بخاخة، الله يسلمك. بس يعني بقالي فترة كده جاتني مشكلة إن أنا عند وضع النوم على الظهر مش بعرف أتنفس. دي أول حاجة. تاني حاجة، أول ما بنام، معلش هو في موضوع محرج شوية، إن أنا حتى يعني أولادي بيصحوني بشخر بصوت عالي، يمكن ما كنتش لسه رحت في النوم. عندي مشكلة صحية تانية، أنا مش عارفة ليها علاقة ولا ده موضوع الحساسية. إن أنا يعني كنت عاملة عمليات في العمود الفقري وعندي التهاب فقرات تصلبي، فما عملت رنين على الرقبة، فقرات الرقبة كان في نتوءات عظمية ناتجة عن الالتهاب، وفي انحناء في العمود الفقري من ناحية الفقرات الصدرية. هل ده ليه علاقة بسبب الشخير؟ لأن بصراحة مشكلة مزعجة جدا. لا، الشخير ده بيبقى سببه الجهاز التنفسي العلوي بالأنف والحنجرة، وده بيبقى يعني ممكن يكون، وغالبا على فكرة برضو الحساسية بتبقى حساسية في الجهاز التنفسي العلوي مع الجهاز التنفسي السفلي، فدي سببها الأنف، ودي ممكن تتعالج عند اخصائي الانف والاذن والحنجره، وهي ممكن بسيطه جدا ان انت مثلا تحطي نقط انف قبل النوم على طول، هتخلي الممرات اللي في الجهاز التنفسي العلوي تبقى سالكه فما يحصلش. وبعدين ما تتكسفيش من الشخير ولا حاجه، ما تلاقي انا بشخر وجوزك بيشخر وكل مين ما بيشخرش، يعني دي حاجه ما تزعلش قوي، لكن ممكن نقللها لو حطينا نقط للانف، ما تكتريش منها، نقطتين من نقط للانف اللي تزيل الاحتقان قبل النوم، بس هتزيل الشخير ده. ولازم تمشي على البخاخات بانتظام يا استاذه منال، لازم تمشي على البخاخه بانتظام، مش تاخديها عند اللزوم. في يقول لك انا باخدها عند اللزوم، لا انا باخدها فعلا عند اللزوم. لا ده مش صحيح. لا امشي وانهج او كده. نعم. لا باخدها فعلا لما بحس لا البخاخه دي زي دواء السكر وزي دواء الضغط بالظبط، لازم نمشي عليه على طول باستمرار، ده بيخلينا نعيش حياة كويسة. وعلى فكرة البخاخات مش بنبقى، بعض الناس متصورة انها ماشية في الشارع تبخ، احنا البخاخات بتستعمل دلوقتي مرتين في اليوم، الصبح وبالليل، وساعات مرة واحدة، في بخاخات بتستعمل مرة واحدة في البيت، فاحنا بنستعملها وبنمارس حياتنا عادي جدا. بشكرك يا مدام منال. شكرا. دكتور، حضرتك جبت سيرة القطرات اللي بتتحط قبل النوم، وبشكرك جدا لان انت فكرتني بسؤال مهم جدا خاص بانه هي القطرات دي، في بعض الناس على الكماد جنبهم بيحطوا القطرات دي وما بيعرفوش يناموا من غير ما يستخدموها. ايه اضرار ان انا اعتمد بشكل يعني كبير جدا او بشكل اساسي بقى، خلينا نقول، على القطرات اللي بحطها قبل ما انام؟ هي اولا دور القطرات دي ايه؟ بتوسع بتعمل زي انقباض للاوعيه الدمويه والاغشيه بتاعت الانف، فبتوسع بالتالي الممر، بدل ما تبقى الانف مسدوده بالغشاء، ممر التنفس يعني، ممر التنفسي، فبالتالي اقدر اتنفس بشكل افضل واسهل بكتير. بس طبعا الصح ان احنا نعالج الموضوع من جذوره، اذا كانت جيوب انفيه، اذا كانت لحميه في الجيوب، او اذا كانت زوايد او حاجه، نعالج تعاليج. لكن النقط برضو ممكن نستخدمها بس مش استخدام كتير. لكن اللي بيستسهل القصه دي بيستخدمها عمال على بطال، لا مش كويس جدا، وبتعمل اضرار. ايه الاضرار اللي ممكن تعملها مع الوقت؟ مع الوقت ممكن تعمل ضمور في الاغشيه بتاعت الانف دي، وتخلي الشم، ممكن حاسه الشم نفقدها، وممكن يحصل زي رجوع تاني يعني الانقباض ده ما بقاش يستجيب، وتبقى مسدوده دايما بصفه دايما. حتى لو استخدمتها هتفقد دورها بقى خلاص بعد شويه، تعود عليها. فهي نقطه ولا حاجه بالليل لما يكون الواحد مسدود، وطبعا استخدام عند اللزوم، واستخدام الميه احسن على بطال. يعني استنشاق الميه، وفي استنشاق الميه كمان. زميل ليا استشاري انف واذن وحنجره كان قال لي ميه وملح، معلقه ملح صغيره على كوب ماء دافي. هو اللي يستحمل، لانها صعبه جدا، ولكن هي لا بتعمل، انا جربتها الحقيقه صعبه وقاسيه جدا، ولكن انا بقول يعني اللي هيقدر يستحملها هي هايله طبعا. لا وفي ماء البحر طبعا، نقط والحاجات دي بتبقى كويسه. ما هي ماء البحر بقى دي هي زيها بالظبط على فكره، بس يمكن دي ببلاش يعني، الثانيه غاليه جدا على فكره. طبعا. استاذ ماهر. ايوه يا فندم. اتفضل يا استاذ ماهر. السلام عليكم. عليكم السلام. اكلم الدكتور ممكن؟ طبعا. اهلا وسهلا. ازيك يا دكتور؟ طيب. صحة والسلامة، واهل حلوان كلهم بخير. الله يخليك يا دكتور.
دلوقتي حضرتك انا عندي انسداد رئوي. عندك ايه؟ انسداد رئوي. سده رئويه، سده رئويه. سده رئويه. انت اسمها سده. انت بتدخن يا استاذ ماهر؟ كنت بدخل بس مبطله بقالي 20 سنه دلوقتي. كويس، بس عشان كويس انك قلت كده عشان نقول للمدخنين انه بالرغم من انه بيبطل تدخين الا انه اثر التدخين بيبقى موجود. فانت طبعا بالاضافه الله اعلم انت ساكن في حلوان من زمان. طبعا يعني برضو التلوث اللي في الجو بيساهم في المرض السده الرئويه ده. مرض السده الرئويه ده يعني اعراضه شبيهه شويه بمرض حساسيه الصدر، وهو مرض مهم ولازم نحتاط منه. ان احنا طبعا بنناشد المدخنين ان هم يبطلوا، وبنناشد الشباب اللي عايزين يدخنوا نقول لهم ما تدخنوش، لانه المصير بتاعه هو مصير السده الرئويه او مهما يحصل، اللي هو بيحصل صعوبه في التنفس عند المجهود الكبير الاول، وبعدين يقل الجهد كل شويه لغايه مجرد ما تيجي تدخل الحمام حتى تنهج. زي ما انا سامع صوتك كده، مش كده يا استاذ ماهر؟ انا بتكلم حضرتك وبنهج على كده. اتكلم وايه؟ انا بنهج على كده. بتنهج. هو برضو علاج السده الرئويه في بخاخات بتتاخد كويسه جدا للمرض ده، واخد بال حضرتك؟ بص يا دكتور، انا لفيت على دكاتره حلوان كلها كتبوا لي الكبسوله اللي بتتحط في الجهاز الصغير ده وبدوس عليه برضه. ايوه، الكبسوله اللي بتتحط في الشفاطه وتشفطها. وبعدين واحده تانية تاخدها برضو بعدها. بس لازم تمشي اتفضل. دي 6 دكاتره كبار طبعا، وبرضك النهجه تعبان مش قادر امشي ولا اخد نفس. حضرتك جبت البخاخه دي؟ حضرتك جبتها؟ ايوه كبسوله دي اللي هي بتتحط في البخاخه. في البخاخه دي حضرتك جبتها؟ البخاخ بتاع التأمين ما برضاش اجيبه. ما بتقدرش تجيبه؟ ما برضاش. عشان غاليه يعني؟ نعم عشان غاليه يا استاذ ماهر؟ لا، بتاع التأمين ببلاش. طيب امال ايه؟ ليه حضرتك ما بتاخدهاش ما دام ببلاش؟ انا بس بره على حسابي كبسول صغير يا دكتور اللي بتحط في حضرتك بتقول ان الدكاتره كتبوا لك على البخاخه الكبسول، حضرتك ما بتاخدهاش ليه؟ عشان يعملوا له كورتيزون. لا، الكورتيزون مهم برضه، ما تخافش منه، ما تخافش من الكورتيزون يا استاذ ماهر. ما هي البخاخه بيبقى فيها جزء موسع للشعب كبسوله، وفي كبسوله فيها كورتيزون، كبسوله تانية كورتيزون. دي مهمه جدا. احنا ما نخافش من الكورتيزون في البخاخه نهائي، بس المهم ان انت تستخدمها صح. وطبعا بتغرغر زورك بميه بعد ما بتستخدمها، الموضوع ده بتنساه. انا تعبت يا دكتور. تغرغر زورك بميه